السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. والنهاردة جايبه لكم وصفة جديدة لطريقة عمل كرات اللحمة بالخضار، ويلا بينا نشوف المقادير مع بعض. عندي زيت ولحمة مفرومة على قد انت ما تحبي وزي ما تحبي. عندي الطماطم متقطعة وفلفل متقطع وبصل متقطع وليمونة. عندي حبهان وزعتر لوحدهم، وعندي بابريكا وملح وفلفل وقرفة. ويلا بينا نشوف هنبدأ نعمله ايه. اول حاجه معايا هنا نبدا بسم الله. اول حاجه هجيب القرفه والملح والفلفل والبابريكا واحطهم على ال- اللحمه واخلطهم كويس جدا. بعد ما خلطتهم بالشكل دوت هكورهم زي ما انتوا شايفين كده، كلهم مقاس واحد. المقاس اللي انت تحبيه اعمليه كور على قدها او صوابع براحتك جدا. بعد ما كورته كله بالشكل دوت هنروح عند البوتاجاز علشان نشوف هنعمله ايه تاني. جينا هنا عند مرحلة البوتاجاز، هحط طاسة على النار واحط فيها معلقتين زيت او سمنة براحتك جدا، اي مادة دهنية عندك. وبعدين هبدأ دلوقتي احط فيها اللحمة زي بعد ما كورتها. هحطها في الطاسة ولحد ما يعني ما تاخد وش معانا كده او تحمر معانا حاجة بسيطة. خلاص بعد ما اتحمرت بالشكل دوت هبدأ اشيلها من الطاسة، هحطها في طبقة جنبية كده، وبعدين عشان اكمل بقية الوصفة في نفس الطاسة. بعد كده هجيب معايا البصل واحطه على نفس الزيت او المادة الدهنية اللي موجودة في الطاسة عشان تاخد نفس اللون بتاع اللحم. هحمرها بس شوية كده لحد ما تدبل معايا وتاخد لون اصفر شوية كده، بس يعني ما تسمرش قوي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. بس بعد ما اتحمرت معايا بالشكل دوت هحط عليها الفلفل على طول واقلب كويس جدا، مش هيغيب معايا علشان لونه ما يغيرش. بس بعد ما يدبل معايا شوية كده هبدأ اضيف اللحمة، وبعدين هرجع تاني الطماطم عليها واسيبها لحد الطماطم ما تدبل ويبقى كله الخضار كله دخل في بعضه مع اللحمة وكله خد طعم اللحمة. وبعدين بعد كده هحط الملح والفلفل عشان اتبل الخضار بس، انما اللحمة فيها الملح والفلفل بتاعها. خلاص بعد ما دبل كل الخضار بالشكل اللي انتوا شفتوه ده زي الطماطم ونزلت المية بتاعتها وشربتها تاني، هبدأ احط معلقة زعتر واعصر الليمونة. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده هطفي النار وهروح على طول احطه في الصينية بتاعتي او في الطاجن بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وهحطه في الفرن. هقيد عليه الشواية بس من فوق علشان يتحمر معايا الوش بس، لان كل حاجة مستوية زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بعد ما طلعته هو ده بيكون شكله. انا عملت جنبيه رز ابيض، تقدري تحطي جنبيه عيش وتعملي جنبيه مثلا سلطة طحينة او اي حاجة انتي حباها او عايزاها، او مكرونة. وده بيكون شكله النهائي. جربوه قولوا لي ايه رايكم، مستنيه الكومنتات بتاعتكم.